هنبتدي مع بعض محاضرة النهاردة عن الورك والإنرجي. في الجزئية بتاعت عندك الورك والإنرجي هنتكلم النهاردة الأول على الورك. الورك عامة في الفيزيكس ليه تعريف مختلف شوية عن التعريفات بتاعت الحياة. مثلا ممكن تقول في الحياة مثلا أنا بعمل شغل، الشغل ده مثلا أنا بحرك حاجة من مكانها، بروح مشوار. لكن الورك في الفيزيكس ليه تعريف مختلف. الورك في الفيزيكس هو التعريف بتاعه الأساسي هو defined as the force causing movement or displacement of an object. يعني معناها أنا بحرك جسم من مكانه في اتجاه آخر، بحركه من مكانه لمكان تاني. الصيغة العامة بتاعت الورك عامة إن الورك بيساوي الفورس multiplied by الديسبيسمنت. الفورس بتاعتي ملاحظ إن هي فيكتور، وملاحظ إن الار بتاعتي برضو اللي هي الديسبيسمنت هي فيكتور. الدوت بتاعي ده ضرب قياسي اللي هو السكيلر برودكت. عندك في السكيلر برودكت بتعمل ايه؟ بتضرب عندك الاي في الاي والجي في الجي والكي في الكي. من الواضح كده ان القيمه بتاعت الورك دي هتطلع قيمه ايه؟ قيمه سكيلر. طيب في الحاله العاديه خالص، ابسط حاله اللي هي عندي الكونستانت فورس، حاله القوه الثابته بتاعتي، الورك بتاعي اكيد هيكون سكيلر برودكت، وده بيساوي ايه؟ بيساوي حاصل الضرب بتاع الفورس بتاعتي المؤثره على الجسم مضروبه في الديسبيسمنت بتاعتي اللي موجوده. طبعا من الواضح قدامي زي ما قلنا كده ان الورك بتاعي ملوش دايركشن، هو قيمه ايه؟ قيمه سكيلر. هو بيعبر بس عن ايه؟ عن القيمه الموجوده بتاعت الفورس لما بتحرك جسم في اتجاه معين. طبعا الورك والانرجي الاثنين ليهم نفس اليونت مع بعض. الورك بتاعي بتاع قوه هو بحركها من مكانها لمكان اخر. الانرجي بيكون ليها كذا صيغه مثلا ثانيه، ممكن تتكلم مثلا بوتنشال انرجي اللي هي طاقه الوضع، كاينيتيك انرجي اللي هي طاقه الحركه، الكتريكال انرجي اللي هي طاقه الكهرباء مثلا، النيوكلير انرجي اللي هي الطاقه النوويه. الحاجات دي كلها انواع كتيره من الطاقه، بس معروف ان الورك والانرجي الاثنين ليهم نفس اليونت بتاعتهم ايه؟ اليونت بتاعتهم هي اليونت بتاعت الفورس اللي هي في الاغلب بتبقى نيوتن، مضروبه في اليونت بتاعت الديسبيسمنت اللي هي بتبقى في الاغلب متر. يبقى عندك نيوتن في متر اللي هو وحده الورك بتاعتي اللي موجوده. طيب هنبتدي نتكلم في الاول هنا عن الورك. لو بنتكلم عن الورك في عندي كذا حاجه. الورك بتاعت الفورس بتاعتي ممكن تبقى كونستانت فورس، يعني معناها قيمه ثابته غير متغيره مع التايم ومع الديسبيسمنت، او فاريبل فورس اللي هي قوه متغيره. الى جانب ممكن اطبق الكلام ده في 1 دايمنشن، في اتجاه واحد، دايمنشن اتجاهين، 3 دايمنشن هي 3 اتجاهات. هبتدي في الاول بالحل البسيطه اللي هي بتاعت الورك ويز كونستانت فورس. لو بنتكلم عن الورك ويز كونستانت فورس زي ما قلنا كده، هي قيمه الفورس بتاعتي قيمه ثابته، يعني معناها ارقام ثابته ممكن تبقى مثلا 1 2 3، رمز مثلا اسمه ام، رمز مثلا اسمه ان. في الاخر هي ملهاش علاقه لا بالتايم، مش فانكشن في التايم، ولا في الديسبيسمنت. يبقى عندك هنا الفورس بتاعتي لو قيمه ثابته، هقول مثلا مثال بسيط على الجزئيه دي. في عندك مثلا الكتله ديت بتتحرك عن طريق الفورس بي، حركتها عند النقطه هنا. فالكتله دي لما اتحركت في الاول واقفه في بوزيشن اس واحد، دي قيمه الديسبيسمنت بتاعتي. اتحركت للموضع الثاني بقت الديسبيسمنت بتاعتي اسمها اس 2. قيمه الاكس بتاعتي اللي هي المسافه اللي هي اتحركتها هي عباره عن الفرق ما بين اس واحد وايه؟ واس 2. يبقى الورك بتاعي هيساوي الفورس مضروب في الديسبيسمنت بتاعتي اللي موجوده، هيبقى البي مضروب في اس 2 ناقص اس 1. طيب لاحظ معايا هنا ان البي بتحركني في الاتجاه ده كده، يبقى اتجاه البي هنا واتجاه الديسبيسمنت بتاعتي الاثنين واخدين نفس الاتجاه. يبقى اكيد الورك بتاعي هنا في الحاله دي هيكون بوزيتيف ورك، قيمه الورك بتاعي قيمه موجبه. طيب لو اخذنا مثال على الكلام ده، في عندك هنا find الورك done، هات الورك done باي البي بتاعتي بتساوي 5 نيوتن، قيمه البي عندي هتساوي 5، والاس بتاعتي هتساوي 10. يبقى الورك بتاعي اللي موجود هيساوي البي ملتبلاي باي الاس اللي هي الديسبيسمنت بتاعتي. البي بتاعتي هنا ب5، الاس بتاعتي هنا ب10، يبقى الورك بتاعي هيساوي 50 نيوتن متر. طبعا هنا لو مثلا المفروض هقول مثلا في البدايه هنا مثلا عندي
الاكس سي بيساوي 0 في البدايه، والاكس هتساوي 10 في النهايه، يبقى اكيد الاس بتاعتي هتساوي قيمه ايه؟ قيمه ال10. طيب لو جينا نتكلم على حلقه اعم شويه، في معظم الحالات ما بتكونش الفورس بتاعتي بارل للديسبيسمنت الموجوده، هي في الاغلب بتبقى عامله انجل. فلو في عندك فورس موجوده وكانت الفورس دي برضو قيمه ثابته وعامله انجل سيتا عندك هنا، والديسبيسمنت بتاعتي من اس 1 رايحه في اتجاه اس 2، هتبقى الورك بتاعي الموجود هيساوي الفورس بتاعي بس بروجيكشن فين؟ في اتجاه الديسبيسمنت. لما اعمل لها بروجيكشن في اتجاه الديسبيسمنت هيبقى اف سي مضروب في كوساين سيتا مضروب في الديسبيسمنت اللي هي الاكس. طب عندي الاكس بيساوي ايه؟ هيساوي اس 2 ناقص اس 1. طيب معروف ان الشكل ده واضح ان هو هيكون شكل الورك بتاعي هيبقى الشكل ده كده، اللي هي الاريا اندر ذا كيرف دي هتساوي ايه؟ الاريا اندر ذا كيرف بتاعت الفورس مع الديسبيسمنت. فعندي هنا الفورس اللي موجوده في اتجاه الديسبيسمنت هي مين؟ هي الاف سي كوزين الثيتا، والديسبيسمنت بتاعتي من اس 1 لمين؟ لاس 2. يبقى لو رسمت هنا اهوت هاخد كده الخط ده هيديني الاف كوزين الثيتا، وهحدد من اول اس 1 لغايه اس 2، يبقى عندي هنا الاريا اندر الكيرف ده هتمثل لي مين؟ هتمثل لي الورك. يبقى ممكن برضو لو انا عندي علاقه ما بين الفورس والديسبيسمنت مع بعض في جراف معين ما بين الفورس وما بين الديسبيسمنت مع بعض، الاريا اندر ذا كيرف ما بين الفورس والديسبيسمنت هي عباره عن مين؟ عباره عن الورك الموجود بتاعي. طيب هنا بعض الحالات عندي هشوف الانجل ما بين الفورس والديسبيسمنت. لو كانت عندي الانجل بتاعتي كانت من ناقص 90 لغايه 90، يبقى اكيد الورك بتاعي هيبقى ايه؟ هيبقى بوزيتيف ورك. ساعتها هيبقى عندي من الواضح ان الفورس والديسبيسمنت هيبقى الاثنين فين؟ في نفس الاتجاه. يعني دي لو كده الاف بتاعتي وده الار، الاثنين واخدين نفس الاتجاه مع بعض، الدايركشن مع بعض، يبقى هتكون عندي ايه؟ بوزيتيف ورك. طيب لو كانت عندي الثيتا بتاعتي موجب او ناقص 90، عندي المفروض في القانون كوزاين سيتا هيساوي كوزاين ال 90 اكيد هيساوي ايه؟ هيساوي زيرو. يبقى الحاله بتاعتك هي حاله ايه؟ زيرو ورك، ما عنديش ورك اصلا موجود. طيب الحاله الاخيره عندي لو الفورس بتاعتي ماشيه في اتجاه والديسبيسمنت ماشيه في اتجاه، يعني مثلا هنا في الشكل ده الفورس واضح ان هي ماشيه في الاتجاه ده كده، والديسبيسمنت ماشيه فين؟ في الاتجاه الثاني، يبقى ساعتها بتتكلم على مين؟ على النيجاتيف ورك. الورك بتاعي متوقع يبقى قيمته قيمه سالبه. طيب لو جينا نبص برضو هنا، دي في حاله الفورس بتاعتي لو هي قيمه ثابته بس مش متحلله في اتجاه لا كوزاين ولا حاجه، عندي الفورس هنا برضو في لو الكيرف بتاعي بتاع الفورس ديسبيسمنت او الفورس بوزيشن الاثنين نفس المعنى، عندي الفورس هنا خدت خط بيمثل قيمه الفورس، الفاليو بتاعت الفورس بتاعتي اللي هو دوت، واخدت من اول ديسبيسمنت اكس 1 لغايه ديسبيسمنت اكس 2، الاريا اندر ذا كيرف هيساوي مين؟ هيساوي الفورس مضروبه في الدي هيساوي الورك الموجود بتاعي. طيب لو انا حبيت مثلا افكر بالشكل ده، مديك مثلا هنا القوه بتاعتي ديت بتتغير مع الديسبيسمنت بالشكل ده، محتاج احسب الورك الموجود. الورك الموجود هيكون مين؟ هيكون الاريا اندر ذا كيرف اللي هو الكيرف الاريا ده. يبقى ده هيمثل لي مين؟ هيمثل لك قيمه الورك الموجود. ببساطه ممكن تعمل ايه في حاجه زي كده؟ ممكن تاخد عمود كده وتحسب التراينجل ده زائد التراينجل ده. طبعا انا ممكن اجيب لك مثلا حاجه زي شكل زي كده، مثلا هقول لك مثلا كده الفورس طالعه لفوق، بعد كده حصل لها ثبات، بعد كده نزلت تاني لتحت، هيبقى ده الديسبيسمنت، ودي هتبقى الفورس. هتحسب لي مين برضو؟ الاريا اندر ذا كيرف هيديني مين؟ الورك الموجود. طيب لو اخدنا مثال على الكلام ده، لو قلنا مثلا في عندنا اللي هي ال 20 كيلو جرام كريت
كريت اللي هي دي اللي هو القفص ده كده is subjected to a force، هو معرض لفورس قوه. القوه الفاليو بتاعتها الاف بيساوي ايه؟ بيساوي 100. يبقى الاف دي قيمتها بتساوي 100 نيوتن. الكلام ده when s بتساوي 15 the crate is moving to the right، هي ماشيه في اتجاه الرايت، يعني ماشيه في اتجاه اليمين كده with a speed of 8 متر بير سكند. يبقى عندك في الوضع الاول كنت مأثر بقوه 100، ال 100 دي عامله زاويه 30 درجه زي ما واضح قدامك في الرسمه، هي الزاويه دي كده. في بدايه الحركه كانت الاس بتاعتي اللي هي الديسبيسمنت بتاعتي 15، وكان السبيد بتاعتي هي 8. ديترماين اتس سبيد، هات السبيد بتاعتها لما كانت الاس بتاعتي ب 25، عايز السبيد بتاعتها. في عندي حاجه معلومه بيقول لك ذا كوفيشنت اوف كاينيتيك فريكشن اللي هي معامل الاحتكاك بتاعي الحركي بتوين الكريت، ما بين الكريت والجراوند، ميو بيساوي 25%. طبعا الكتله دي لما بتتحرك بيحصل بينها وبين السطح اللي تحت ده ايه؟ احتكاك. قيمه الميو بتاعتي هي كام؟ هي 25%. طيب هي الفكره العامه عندي في ايه؟ الفكره العامه اللي موجوده هنا المفروض ان الفورس بتاعتي اف دي اللي هي 100 هتلاقيها متحلله جزئين. جزء كده اللي هو 100 كوزين 30 ده المسؤول عن الحركه بتاعتي في الاتجاه ده، بتاعت مين؟ بتاعت الكريت ديت. والجزء الثاني متحلل لاعلى اللي هو 100 في الاتجاه الرأسي 100 ساين 30، وعكسه الاسفل الويت بتاعي اللي هو الدبليو بيساوي ال 20 في 9.8. لو انت كملت لتحت كده هتلاقي في عندك هنا حاجه اسمها الان. الان دي النورمال رياكشن. النورمال رياكشن ده بيساوي المجموع بتاع الدبليو بلس ال 100 ساين 30. طب النورمال رياكشن ده ايه علاقته بقوه الفريكشن؟ عندك طالما الجسم ماشي في اتجاه اليمين هتبقى قوه الفريكشن عكس اتجاه الحركه. الاف بيساوي ايه؟ قوه الفريكشن اللي هي الاف اف هتساوي الميو اللي هي الكوفيشنت اوف كاينيتيك فريكشن مضروبه فين؟ في الان بتاعي اللي موجود. طيب يبقى بالتالي كده انا ممكن في الاول هحسب قيمه الان بتاعتي هتساوي ال 100 ساين 30 موجبه ناقص اللي هي ال 20 في 9.8 كده جبت قيمه الان، اقوم ضاربها في الميو هحسب مين؟ قوه الفريكشن. بالنسبه لي هنا عشان الحركه دي هطبق فيها الكونسرفيشن بتاعت الانرجي، البوتنشال انرجي زائد الكاينيتيك انرجي زائد الورك في الوضع واحد هيساوي البوتنشال انرجي والكاينيتيك انرجي في الوضع 2. طب في البدايه خالص كان عندي مين؟ اس ب 15 والفيلوسيتي ب 8. في النهايه كان عندي مين؟ اس ب 25 والفيلوسيتي انا ما اعرفهاش. يبقى مين اللي بيعمل عندي ورك هنا؟ في عندي قوتين بيعملوا ورك. الاف دي بتعمل ورك بس مين بقى؟ اللي هي الاف كوزاين اللي هي 100 كوزاين 30 هتبقى في المسافه اللي هي 25 ناقص ال 15. وقوه الفريكشن فورس اللي انا حسبتها هتعمل نيجاتيف وورك ناقص الاف اف في كام؟ في 25 ناقص 15. طب دي فكره الحل بتاعي. تعال نحل كده. عندي هنا زي ما قلنا عندي الفورس 100 نيوتن والثيتا عندي ب 30 والميو بتاعتي ب 25. عند البوزيشن 1 اس 1 ب 15 والفيلوسيتي بتاعتي ب 8. عند البوزيشن 2 اس 2 ب 25 والفيلوسيتي 2 محتاج احسبها. يبقى في الاول عايزين نحسب مين؟ قوه الفريكشن فورس. زي ما قلنا الاف بتاعت الفريكشن فورس هتساوي الميو كي في الان يعني 25 في الان. اخد سميشن الفورس بتاعتي في اتجاه الواي هيساوي الماس في الاكسلريشن. واضح قدامي هنا اللي في اتجاه الواي في عندي مين؟ في عندي ان واخد اتجاه موجب 20 في 9.8 اللي هي الويت باشاره سالبه. الاف بتاعتي دي هتتحلل لاعلى هتبقى 100 ساين
30 وتتحلل في اتجاه الديسبيسمنت هتبقى 100 كوزين ال 30. طيب الجسم بتاعي هل هو بيتحرك بيحصل له موفمنت في اتجاه الواي؟ مفيش، يبقى اكيد الاكسلريشن دي بكام؟ بزيرو. يبقى الان بتاعتي هي ديت هتساوي 100 ساين 30 ناقص 20 في 9.8 هتساوي 20 في 0 عشان ما عنديش اكسلريشن في اتجاه الواي، يبقى حسبت قيمه الان بالرقم ده. طب لو ضربت الان دي في 25 من 100 اللي هي قيمه الميو بتاعتي اللي هي coefficient of kinetic friction، هيديني قيمه مين؟ قيمه الفريكشن فورس. كده معايا قيمه الفريكشن فورس حسبتها، ومعايا قيمه الفورس بتاعتي اللي هي 100 كوزين 30 بيعملوا ورك مع بعض. اطبق فين بعد كده؟ في الايكويشن conservation of energy. في الكونسرفيشن اوف انرجي زي ما قلت كده، عندك التي واحد اللي هي الكاينيتيك بتاعتي انرجي في الوضع واحد، زائد الفي واحد اللي هي البوتنشال انرجي في الوضع واحد، زائد الورك بتاعي اللي هي الورك بتاع القوتين ال 100 كوزين 30 وقوه الفريكشن، هيساوي التي 2 زائد الفي 2. طبعا التي 2 هي الكاينيتيك انرجي في الوضع 2، والفي 2 هي البوتنشال انرجي في الوضع 2. في الوضع الطبيعي ده كده الجسم ده عباره عن بلوك، البلوك ده بيتحرك على horizontal plane من وضع واحد لوضع 2، ما عندكش اي تغيرات فين؟ في الفي اللي هي البوتنشال انرجي، يبقى اكيد الفي 1 كانت بزيرو والفي 2 بزيرو، على اعتبار ان انت واخد الليفل ده هو ليفل الزيرو بالنسبه للبوتنشال انرجي او الديتم في البوتنشال انرجي. يبقى عندي الايكويشن بتاعتي بتاعت الكونسرفيشن اوف انرجي دلوقتي بوضعها ايه؟ التي 1 زائد الورك هيساوي التي 2. طب التي 1 بتاعتي الكاينيتيك انرجي بتساوي ايه؟ التي عامة بتساوي نص ام في تربيع. وبرضه للتذكرة عندك البوتنشال انرجي اللي هي الفي بتساوي ام جي اتش ده في الوضع الطبيعي، زائد نص كي اس تربيع لو كانت مرتبطة بسبرينج. طبعا ما عنديش سبرينج هنا مرتبط، يبقى الترم ده هيبقى بزيرو، وما عنديش تغير في الليفل، يبقى الام جي اتش بتاعتي بزيرو، ده بتاعت البوتنشال انرجي. طيب لو في الوضع واحد يبقى النص ام في واحد تربيع زائد الورك بتاعي اللي هو 100 في كوزين 30 في 25 ناقص 15، قيمة القوة 100 كوزين 30 في 25 ناقص 15 دي قيمة الورك بتاعها، ناقص قيمة الفريكشن فورس 36 و55 من 100 في الفرق الديسبيسمنت بتاعتي 25 ناقص 15 هيساوي نص ام في 2 تربيع. لو عوضنا بالقيم دي كده، قيمة الماس بتاعتي ب 20، هحسب الفي 2 هتطلع عندي قيمة الفي 2 بإيه؟ ب 10.7. يبقى هنا بس المثال ده معمول ليه؟ عشان اطبق بس الورك بتاع كونستانت فورس. كان عندي الكونستانت فورس الموجوده كانت اللي هي ال 100 كوزين 30 وقوه الفريكشن فورس اللي هي الاف اف. واحده عامله ورك موجب وواحده عامله ورك سالب، دي عامله ورك موجب ودي عامله ورك سالب. لو جينا نشوف هنا مع بعض الورك اوف فاريبل فورس، في عندي قوه بتاعتي هتكون متغيره. يعني ايه متغيره؟ يعني ما عنديش ثابته زي الاول. الفورس بتاعتي هنا هتكون بتتغير مع الاكس، فلو كانت عندي في فورس اللي هي الفورس بي ديت بتساوي بي اوف اكس يعني متغيره مع الاكس، ممكن تكون مثلا قيمتها 2 اكس، قيمتها مثلا اكس تكعيب زائد 3 اكس زائد 5 مثلا. اهم حاجه تبقى قيمه متغيره مع ايه؟ مع الديسبيسمنت. ساعتها هاخد الورك بالشكل ده،
الورك بتاعي هيساوي ايه؟ الانتجريشن من ديسبيسمنت 1 اس 1 لغايه ديسبيسمنت 2 اس 2 البي في الدي اكس، وساعتها بعوض بقيمه البي بتاعتي واعمل انتجريشن واعوض من اقل قيمه للديسبيسمنت واعلى قيمه للديسبيسمنت موجوده عندي. نفس الشكل بتاعي برضو ممكن تبقى البي بدل ما هي موازيه للديسبيسمنت تكون البي عندك مثلا عامله انجل سيتا، ساعتها هيبقى البي كوزين سيتا برضو نفس الحوار، بس اهم حاجه عندي الجزئيه بتاعت ايه؟ بتاعت الانتجريشن. طيب تعالى نبص على مثال على الكلام ده. بيقول لك هنا لو كانت الفورس بي if the force B هتساوي 2x يعني تساوي 2 في الديسبيسمنت make the block moves from S بتساوي 10 to S بتساوي 15، يبقى بتخلي البلوك بتاعي دوت اللي هي الكتلة دي اتحركت مرة لما كانت S عندي بتساوي 10 لغاية S تاني هتساوي 15. هتجد عندك هنا إن الورك بتاعي اللي موجود هيساوي الانتجريشن من اس 1 لاس 2، قيمه الاس 1 بتاعتي هحطها ب 10، قيمه الاس 2 بتاعتي ب 15، البي بتاعتي هعوض عن قيمتها ب 2 اكس في الدي اكس، تكامل 2 اكس هيساوي اكس سكوير. لو انت عوضت بقيم الانتجريشن بتاع الكلام ده اكنك بتقول اكس سكوير وهعوض عنها من قيمه تحتانيه ب 10 لقيمه عليا ب 15. لما تيجي تعوض هيبقى 15 سكوير زائد 15 سكوير سوري ناقص 10 سكوير هيساوي 125. طبعا هنا مش مديك الوحده بتاعه الورك فوق بتاعه البي، عندك البي اللي هي الفورس بتاعتي 2 اكس المفروض تبقى بالنيوتن والمسافه عندك بالمتر، لو هي كانت بالنيوتن يبقى الوحده دي هتبقى نيوتن في المتر. طبعا اي قيمه قوه متغيره بنحسبها بالشكل ده على طول. طيب الكلام ده برضو موجود فين؟ موجود في 1 دايمنشن في اتجاه واحد بس. طيب لو بنتكلم بقى في 2 دايمنشن، لو بنتكلم في 2 دايمنشن او 3 دايمنشن هتلاقي عندك هنا الشكل معناها تحرك نقطه في مستوى عام. يعني مثلا سي لو انا على الكيرف ده كده مثلا وفي عندك نقطه A والفورس حركت الاوبجكت من ال A لغايه ال B، ساعتها هقول ان الفورس بتاعي الورك عامه بيساوي الفورس مضروبه في الار دوت الار في الديسبيسمنت. طب عايز احسب الار ده، الار من الرسمه هو الفيكتور اللي واصل ما بين الاي لغايه مين؟ لغايه البي. يبقى عندك الار هنا هيساوي الفيكتور اي بي. طبعا لما اكون ماشي في خط مستقيم يعني ما عندكش تغير اصلا ما بين الفورس والديسبيسمنت الموجوده، يبقى الفيكتور اي بي هتحسبه مباشر هو عباره عن مشي في خط مستقيم. طبعا الكيرف ده بيمثل لي المشي عامه في ال 2 دي او 3 دي. لو هو مشي خط مستقيم يبقى ساعتها ما فيش عندك تغير في الازاحه، لو هو ماشي بشكل دوراني بالشكل ده كده اكيد في عندك تغير فين؟ تغير موجود عندك في الازاحه اللي موجوده. طيب يبقى الار اللي هي الديسبيسمنت فيكتور هيساوي المتجه اي بي، يعني في الاغلب هتساوي الفيكتور بي ناقص الفيكتور اي. طيب الاف بتاعتي هديها لك قيم موجوده اف اكس اف واي اف زد، طبعا دي بتعبر عن معامل الاي معامل الجي معامل ايه؟ الكي. طب تعالى نعمل مثال بسيط على الكلام ده. بيقول لك هنا find the work of F بتساوي 1 في اتجاه الاي 2 في الجي 3 في اتجاه الكي نيوتن from point A بتساوي 0 0 0، يبقى هي انتقلت في الاول في البدايه من نقطه A to point B بتساوي 2 1 1. عشان احسب في الاول الورك لازم احسب الار بتاعتي بيساوي المتجه اي بي، هو قال لك اتحرك بدايه من نقطه A رايح لنقطه مين؟ رايح لنقطه B. طيب البي بتاعتي قيمتها بكام؟ ب 2 1 1 ناقص نقطه الاي اللي هي 0 و0 و0، هتلاقي عندك هنا البي ناقص الاي بيساوي 2 1 1. لو ضربت الكلام ده ضرب قياسي مع بعض هيبقى الاف بتاعتي بتساوي 1 و2 و2 1 و2 و3 دوت الاثنين واحد وواحد. هتجد عندك هنا في الضرب القياسي هتقول 1 في 2 هتلاقي عندك الناتج ب2، تضرب بعد كده الجي في الجي هيبقى 2 عندك في 1 هيديك 2، التلاتة هتتضرب في 1 هيديك 3، الناتج بتاعي 7 نيوتن متر. طيب الكلام ده بعمله مع قوة واحدة، افرض في عندي كذا فورس موجودة، هقول الورك بتاع الفورس الأولانية زائد ورك الفورس الثانية زائد ورك الفورس الثالثة. ببساطه F1 دوت R1 زائد F2 دوت R2 زائد F3 دوت R3. طبعا ده بيكون مسائل دي بيكون تعويضها مباشر ما فيهاش اختلاف في حاجه. طيب لو بنتكلم بقى
الفورس بتاعتي variable، بس بنتكلم برضو في ال 2D او ال 3D. ساعتها هاخد الشكل بتاعي بتاع الورك بالشكل ده، ان الورك بتاعتي هتساوي الانتجريشن بتاع الاف دوت الدي ار. ساعتها بدل ما اقول ان الار بتاعتي بتساوي مثلا x في اتجاه الاي زائد y في اتجاه الجي زائد z في اتجاه الكي، بعمل ديفرنشيشن للكلام ده، فيبقى الدي ار كفيكتور هيبقى دي اكس في اتجاه الاي، دي واي في اتجاه الجي، ودي زد في اتجاه الكي. الفورس بتاعتي برضو ما زالت متغيره مع مين؟ مع الديسبيسمنت. هديها رموز اف اكس اف واي واف زد. لو انت عملت دوت برودكت او سكيلر برودكت ما بين الاف عندك والار، هتضرب الاي في الاي، الجي في الجي، الكي في الكي، هيبقى تكامل او الانتجريشن بتاع الاف دوت الدي ار هيبقى الانتجريشن بتاع اف اكس دي اكس زائد اف واي زائد انتجريشن اف واي دي واي زائد انتجريشن اف زد دي يو زد. يبقى دي الصيغه العامه اللي انا هستخدمها بعد كده على طول، مش محتاج اعمل اكتر من كده. يبقى انا عندي هقسم الفورس بتاعتي لاف اكس واف واي واف زد، وهضرب الاف اكس دي اكس واخد الانتجريشن ليها، وهضرب الاف واي دي واي واخد الانتجريشن ليها، وهضرب الاف زد دي زد واخد الانتجريشن ليها. تعالى نحل مثال على الكلام ده. لو جينا نقول كده find the work done of f بتساوي، هات لي الورك بتاعي بتاع f بتساوي x سكوير في الواي في اتجاه الاي زائد x ناقص 2y في اتجاه الجي. هنطبق الكلام ده مره في نقطه الاي اوفر ابرابولا القطع المكافئ، الواي بتساوي x سكوير from point A بتساوي 0 0 لغايه point B بتساوي 1 1. المطلوب الثاني اوفر ستريت لاين فوق خط مستقيم فروم A برضو بتساوي 0 0 لغايه البي بتساوي 1 1. لو احنا رسمنا في الاول البراوله بتاعتنا هيبقى ده الشكل بتاعها. عندك ده محور X وده كده محور Y. التغير بتاعك عندك واضح من 0 0 لغايه 1 1، يعني اقصى حاجه عندك في الاكس هي الواحد، واقل حاجه عندك هي الزيرو. اقصى حاجه عندك في الواي هي الواحد، واقل حاجه عندك هي ايه؟ هي الزيرو. هنحل في الاول بالصيغه العامه بتاعتي اللي هي الورك بتاعي بيساوي الانتجريشن بتاع اف دوت الدي ار، يعني هيساوي تكامل اف اكس دي اكس زائد تكامل اف واي دي واي. لو قلنا الكلام ده هيساوي تكامل، عندي في الاول اف اكس اللي هي ايه؟ اكس سكوير في الواي هتتضرب في الدي اكس زائد تكامل اف واي اللي هي اكس ناقص 2 واي في الدي واي. طيب انا هنا في الجزء ده بعمل انتجريشن لمين؟ للدي اكس، يبقى لازم نحول الواي لمين؟ للدي اكس. طب عندي هنا الواي بتاعتي بتساوي ايه؟ بتساوي اكس سكوير، يبقى الانتجريشن ده هيبقى انتجريشن اكس سكوير، الواي هخلي مكانها اكس سكوير في الدي اكس زائد الانتجريشن الثاني بتاعي بتاع اكس ناقص 2 واي في الدي واي، لازم احول اكس لمين؟ للدي واي. طب عندي برضو الاكس بتاعتي بتساوي ايه؟ هتساوي جذر واي، يبقى دي هيبقى واي أس نص ناقص 2 واي في الدي واي. طيب الكلام ده هيساوي دي اكس أس 4، الانتجريشن بتاعها هيبقى اكس أس 5 على 5، وهعوض هنا من أقل قيمة عندي للإكس اللي هي 0 وأعلى قيمة اللي هي 1 زائد الانتجريشن بتاع واي أس نص واي أس 3 على 2 على 3 على 2، وهعوض برضو من 0 ل 1. الكلام ده ناقص 2 واي، الانتجريشن بتاعها هيبقى واي تربيع، هيبقى واي تربيع عندي من أول 0 لغاية 1. الكلام ده هيساوي، ده هيبقى هتعوض بالقيمة العالية اللي هي 1 وهتعوض بالقيمة الواطية اللي هي 0، يبقى هتقول قيم 1 ناقص قيم 0، فالتعويض هنا هيبقى 1 على 5 زائد التعويض هنا
هيبقى الزيرو، قيمة الانتجريشن ده هيبقى بزيرو، الكلام ده هيبقى 2 على 3، الكلام ده ناقص الواحد، هيساوي دي كده لو هي ناقص تلت، يعني دي هتبقى خمس ناقص تلت، يعني ممكن تقول دي هتبقى ناقص 2 على 15. أهم حاجة عندي في الجزئية دي هي التعويضة بتاعت قيمة الواي في الإكس وقيمة الإكس في الواي. لو جينا نكمل بقية المثال ده، هنمشي على الستريت لاين قدامي، واضح قدامي هنا الستريت لاين بتاعي من أول نقطة A لغاية نقطة B. كان عندك هنا نقطة A ب0 0 ونقطة B عندك كانت بواحد بواحد. هتلاقي عندك هنا قيمة الإكس من 0 لواحد، وعندك قيمة الواي عندك من 0 لغاية واحد برضو. هتقول الصيغة العامة بتاعتي بتاعت الورك اللي هو الانتجريشن بتاعت الاف دوت الدي ار. فهتلاقي عندك هنا الاف دوت الدي ار هيساوي الانتجريشن بتاع اف اكس دي اكس زائد الانتجريشن اف واي دي واي. لو عوضت بقيمه الاف اكس اللي هي اكس سكوير في الواي، وعوضت بقيمه الاف واي اللي هي اكس ناقص 2 واي، واضح عندي هنا من اول حركه الايه، حركه الجسم بتاعي من نقطه A لغايه نقطه B، هتلاقي العلاقه بتاعتي ما بين ال اللي B هتساوي ايه؟ الواي عندك بيساوي اكس. طيب لو الواي عندك هي بتساوي الاكس، هنبتدي نعمل ايه؟ هنقول عندي هنا هقول عندي هنا ان الورك بتاعي هيساوي الانتجريشن بتاع اكس سكوير في الواي. محتاج احول الواي دي احولها لاكس. عندي الايكويشن بتاعت مين؟ الواي بتساوي الاكس. يبقى هقول عندي اكس سكوير في عندك الاكس انتجريشن بالنسبه للدي اكس زائد تكامل عندي هنا اكس ناقص 2 واي في الدي واي. محتاج احول الاكس لمين؟ للواي. برضه عن طريق مين؟ الواي هتساوي الاكس. يبقى دي هتبقى واي ناقص 2 واي في الدي واي. تكامل الكلام ده هيبقى ده اكس تكعيب تكاملها اكس اس 4 على 4، وهعوض عندي هنا من اقل قيمه لزيرو لاعلى قيمه عندي الواحد، زائد التكامل بتاع ده هيبقى تكامل عندي هنا الترم ده هيبقى ناقص واي تكامله بناقص واي تربيع على 2، وهنعوض قيمته من 0 لواحد. ده هيساوي ربع ناقص ده هيساوي نص، يعني الناتج بتاعي هيساوي ناقص ربع. لو جينا نشوف مع بعض كده مثال تاني. المثال بيقول لك find the work done. هات لي الورك done بتاعي of f بتساوي y في اتجاه الاي زائد x زائد 2 y في اتجاه الجاي. طبعا الكلام ده معناه ايه؟ ان دي قيمه الاف اكس ودي قيمه الاف واي بتاعتي. over straight lines على الخطوط المستقيمه from A بتساوي 0 1 to B بتساوي 1 1. يعني مثلا عندك هنا دي كده هتبقى نقطه ال A بتاعتك، ودي نقطه ال B، انت ماشي في الاتجاه ده كده. بعد كده then
اتحركت لغايه نقطه السي بتساوي 1 و0. دي كده عندك اللي هي نقطه السي، اللي هي النقطه اللي تحت دي كده، اللي هو نزل بعد كده الجسم لتحت. لو حبينا نعمل الورك دان بتاع الكلام ده هنقول الورك دان ده عباره عن حاجتين. اول حاجه الورك بتاعي من اول الاي لغايه البي، بعد كده من البي لغايه السي، اللي هي هتبقى حركه كده وبعد كده حركه كده. في الحل هنا هتلاقيني كاتب الكلام ده. الورك عندي من الاي للسي هيساوي الورك من الاي للبي زائد الورك من البي للسي. طب الصيغه العامه بتاعتي بتاعت الورك هي هتتغير؟ لا مش هتتغير، هي الانتجريشن بتاع الاف دوت دي ار، اللي هي بيساوي الانتجريشن بتاع اف اكس دي اكس زائد انتجريشن اف واي دي واي. تعالى في الاول ناخد من نقطه A بيساوي 0 1 لغايه نقطه البي بيساوي 1 1. عندك هنا من اول الاي لغايه البي انت ماشي على الخط ده كده. في الخط ده كده ايه عندك العلاقه بتتغير؟ الخط ده اللي هو ده كده بارل لمين؟ بارل الاكس. طالما هو بارل الاكس يبقى هو بيتغير في قيم الاكس بس قيم الواي بالنسبه لي قيمه ايه؟ قيمه ثابته. قيمه الواي هتساوي قيمه ثابته هتساوي كام؟ هتساوي الواحد اللي هو ده كده. هنا عندي مثلا قيمه الاكس بزيرو، قيمه الاكس بنص مثلا، بعد النص مثلا ممكن تقول 3 على 4 وهكذا، وطول ما انت ماشي بتزيد قيمه الاكس في الاتجاه ده. بس قيمه الواي بتاعتي ثابته بكام؟ الواي بيساوي 1. طب تعالى نطبق كده. هقول الورك بتاعي من ال A لغاية ال B هيساوي الانتجريشن بتاع اف اكس عندي بكام؟ بواي في الدي اكس زائد التكامل التاني بتاع اف واي اللي هي اكس زائد 2 واي في الدي واي. طيب الدي اكس بتاعتي بتتغير من كام لكام؟ الدي اكس بتاعتي بتتغير من قيمة اكس هنا بزيرو لقيمة اكس هنا بواحد. يبقى عندك هنا من زيرو لواحد. طيب قيمة الدي واي بتاعتي بتتغير بكام من هنا لهنا؟ هتلاقي قيمتها ثابتة، يبقى بتتغير عندك من واحد، قيمة واي تحت بواحد وقيمة واي فوق بكام؟ بواحد. طيب لو قيمة واي تحت بواحد وفوق بواحد يبقى الانتجريشن ده كله بكام؟ بزيرو. طيب نيجي نبص هنا للانتجريشن التاني. قيمة الواي دي هل هي قيمة ثابتة ولا متغيرة؟ لا هي ثابتة. احنا ماشيين على خط قيمة الواي فيه بكام؟ بواحد. يبقى الانتجريشن بتاع الكلام ده هيساوي التكامل من 0 ل1 قيمة الواي بتاعتي بواحد في الدي اكس. يعني تكامل الكلام ده هيبقى اكس وهتعوض فيه من اقل قيمة عندك بزيرو واعلى قيمة عندك بواحد. يبقى الانتجريشن ده هيساوي ايه؟ هيساوي واحد. تمام كده؟ طيب الانتجريشن التاني. الانتجريشن التاني من نقطة البي ديت لغاية نقطة السي تحت. طب انت بتتحرك من واحد لغاية تحت عندك السي بتاعتك واحد وزيرو. طب بص معايا كده. قيمة الاكس بتاعتي من واحد لواحد هل هي اتغيرت؟ ما اتغيرتش. يبقى الاكس عندك قيمة ايه؟ قيمة ثابتة على الخط ده بتساوي القيمة الثابتة دي كام؟ بتساوي واحد. طب قيمة الواي، الواي بتاعتك هتلاقيها اتغيرت معاك. قيمة الواي اتغيرت من كام؟ من واحد لغاية زيرو. يبقى لو جينا نبص كده الانتجريشن دوت هقول الورك بتاعي من البي للسي هيساوي الانتجريشن بتاعي اللي هو نفس الكلام اللي فات، هيبقى y في الدي اكس زائد تكامل الاف واي بتاعتي اللي هي x زائد 2y
في الدي واي. هنا عندي زي ما قلنا قيمة الإكس ما بتتغيرش، عندي من 1 ل1 لأن عندي هنا القيمة فوق بتاعة البي بواحد، وقيمة عندك السي تحت بكام؟ 1. طيب لما بتحرك برضو في الواي من 1 لكام؟ لزيرو، يبقى ده هتحط فيه قيمة الواي تحت عندك بواحد وفوق عندك بإيه؟ بزيرو. الانتجريشن ده قيمته بكام؟ بزيرو، لأن التكامل بتاعك من 1 ل1. طب الانتجريشن التاني إيه المعلومة اللي عندك فيه؟ إن قيمة الإكس بتاعتي هتبقى ثابتة، هتساوي كام؟ هتساوي 1. يبقى الكلام ده هيساوي الانتجريشن، حط مكان الإكس يبقى 1 زائد عندك 2 واي في عندك الدي واي، وتكامل عندك من 1 لزيرو. تكامل الكلام ده هيبقى y زائد y سكوير، وهتعوض لي بقيمة الانتجريشن بتاعك ده من 1 لإيه؟ لزيرو. هتلاقي الكلام ده هيساوي عندك، لو أنت هتعوض بس بالواحد بس تحت، هيبقى ناقص 1 ناقص 1 تاني هيساوي ناقص 2. لو أنت جمعت الاتنين مع بعض هيطلع عندك هنا إن الورك بتاعي من ال A لل C هيساوي الورك من ال A لل B زائد الورك من ال B لل C هيساوي 1 ناقص 2، يعني هيساوي ناقص 1. لو شفنا مثال تاني على الكلام ده برضو، بيقول لك find the work done، هات لي ال work done بتاع القوة F بتساوي x سكوير زائد y سكوير في اتجاه ال I ناقص 2 xy في اتجاه ال J. طبعا دي هتبقى زي ما اتفقنا مع بعض قيمة ال Fx، وهتبقى دي قيمة ال Fy بتاعتي about a closed curve على الكيرف المغلق as shown كما هو موضح. عندي هنا في الرسمة اللي قدامي واضح عندي إن الجسم بتاعي بيتحرك من الأوريجين في الأول. لو تابعني كده مع بعض، دي هنا الاوريجين هيتحرك يمشي على الكيرف ده يوصل لغايه النقطه اللي فوق هنا، اللي هي تلاقي الكيرفين دول مع بعض. بعد كده هيكمل وينزل لتحت، يعني هيمشي عندي في اتجاه السي 1 في الاول، وبعد كده يكمل على اتجاه السي 2. يبقى هيطلع لفوق في اتجاه السي 1، هينزل لتحت في اتجاه السي 2. لو هو ماشي في اتجاه السي 1 هيكون ماشي على كيرف واي بتساوي اكس سكوير، لو هو ماشي في اتجاه السي 2 هيكون ماشي على كيرف الواي بتساوي جذر اكس. تمام كده. طيب احنا يهمني طالما الجسم بتاعي اتحرك في الاول في نقطه الاو، بعد كده طلع فوق لغايه النقطه بتاعه التلاقي عندي اللي هي نقطه الاي، بعد كده نزل مره تانيه نقطه الاو، ان انا احدد مكان نقطه الاي دي موجوده فين. فنقطه الاي هي الانترسكشن بتاعه الكيرف ده مع الكيرف ده، اللي هو الكيرف سي 1 مع الكيرف سي 2. طب تعالى نبص كده عشان اقطع اجيب نقطه الاي، هعمل انترسكشن، هقول الكيرف الاول y بتساوي اكس سكوير اللي هو كان السي 1، والكيرف الثاني اللي هو y بتساوي جذر اكس اللي هو السي 2. طب يبقى عندي اكس سكوير هتساوي جذر اكس، طالما قيمه الواي هنا هي نفسها قيمه الواي هنا. لو اكس سكوير بتساوي جذر اكس، يبقى انت لو ربعت الطرفين هيبقى الرقم ده اكس اس 4 والرقم ده هيساوي الاكس. يبقى من هنا اكس تكعيب هتساوي 1، يبقى اكيد الاكس بتاعتي هتطلع بواحد، ومنها قيمه الواي بتاعتي بكام؟ بواحد. طبعا انا واضح عندي موجود في الكوارتر البوزيتيف اللي هو الربع الموجب بالنسبه لي، يبقى اكيد قيم الواي والاكس عندي قيم ايه؟ موجبه. طيب انا محتاج احسب الورك من نقطه الاو لغايه نقطه الاي بعدين لغايه نقطه الاو. ده هيساوي 2 ورك، الورك الاول من الاو للاي زائد الورك الثاني من الاي للاو. طيب صيغه الورك عامه سواء من الاو للاي او للاي او الاي للاو هيبقى ايه؟ الانتجريشن بتاع اف اكس دي اكس زائد انتجريشن اف واي دي واي. فلو اخدتها في الاول من اول الاو لغايه الاي، اللي هو اكنك ماشي على الخط اللي هو سي 1 اللي هو فيه الواي بتساوي اكس سكوير، هيبقى قيمه الاف اكس اللي هي اكس سكوير في الواي زائد واي سكوير في اتجاه الاي مضروبه في الدي اكس، زائد الانتجريشن بتاعت اف واي اللي هي ناقص 2 اكس واي في الدي واي. الكلام ده هيساوي، هنعمل انتجريشن، عندي هنا قيمه الواي تربيع دي عايز احولها لاكس. طب عندي هنا الواي بيساوي ايه؟ بيساوي اكس تربيع، يبقى قيمه الكلام ده هتبقى اكس تربيع زائد قيمه الواي تربيع، هحط القيمه بتاعتها اللي هي كل واي باكس تربيع، يبقى دي هتبقى اكس اس 4 في
الدي اكس زائد تكامل ناقص 2 اكس واي في الدي واي. محتاج احول الاكس لمين؟ الواي. هتبقى دي ناقص 2، قيمة الاكس بتاعتي هتبقى واي اس نص مضروبة في الواي في الدي واي. طيب بالنسبة لي كده الكلام ده هيساوي تكامل الكلام ده بكام؟ اكس تربيع تكاملها باكس تكعيب على 3، اكس اس 4 تكاملها باكس انتجريشن بتاعها باكس اس 5 على 5، وهعوض من اقل قيمة بتاعتي اللي هي 0 واعلى قيمة عندي لواحد، زائد تكامل الكلام ده واي اس نص في واي بكام؟ بواي اس 3 على 2. واي اس 3 على 2 تكاملها بكام؟ بواي اس 5 على 2 على 5 على 2. الكلام ده مضروب في ناقص 2، وهعوض برضو من 0 لايه؟ لواحد. لو فكيت الكلام ده كله هتجد عندك ان قيمة الكلام ده بناقص 4 على 15. طيب لو جينا نكمل بقية الجزئية بتاعت المسألة، عايزين بقى ناخد من نقطة ال A هنا لغاية نقطة ال O تحت. هطبق نفس الكلام برضو، هقول عندي التكامل بتاع fx dx زائد تكامل fy dy، هعوض بx سكوير زائد y سكوير مكان ال fx وناقص 2xy مكان ال dy. الكلام ده هيساوي تكامل، محتاج هنا اشيل الواي تربيع واخلي مكانها قيمه اكس على مين؟ على الكيرف ده اللي هو سي 2. عندي الواي بيساوي جذر اكس، لو الواي تربيع هتساوي ايه؟ هتساوي اكس. يبقى الكلام ده هيبقى اكس سكوير زائد اكس في الدي اكس زائد التكامل. محتاج اغير هنا قيمه الاكس بتاعتي في اتجاه مين؟ الواي. عندي هنا جذر اكس بيساوي الواي، يبقى الاكس نفسها بتساوي ايه؟ واي تربيع. يبقى الكلام ده هيبقى ناقص 2 واي تكعيب في الدي واي. طب التكامل بتاعي من اول نقطة الاي فوق لغاية تحت هيساوي كام؟ هيبقى عندك الاكس بتاعتي واضح ان هي من 1 ل0، والواي برضو من 1 لايه؟ من 1 ل0. طيب تعالى نعمل انتجريشن للكلام ده. هيبقى الكلام ده تكامله باكس تكعيب على 3 زائد اكس تربيع على 2. الكلام ده من 1 ل0 ناقص 2 واي تكعيب هتبقى واي أس 4 على 4، وبرضو من 1 ل0. الناتج بتاع الكلام ده كله هيطلع معاك بناقص 1 على 3. طيب لو جينا نجمع الاتنين مع بعض هيبقى الورك الكلي بالنقطة OAO هيساوي الورك بتاع OA زائد الورك بتاع ال AO هيساوي ناقص 4 على 15 زائد ناقص 1 على 3 هيساوي ناقص 3 على 5. يبقى أهم حاجة عندي لما ألاقي القوة بتاعتي بتتحرك على كذا مسار باخد الورك بتاع المسار الأول زائد ورك المسار الثاني وهكذا. طيب بالنسبة لي هنا أنا بدأت في البداية عند نقطة الأو، بعد كده طلعت عند نقطة الأي وختمت مرة تانية عند نقطة الأو. يبقى كده عملت حاجة اسمها كلوزد باس. طب في حالة الكلوزد باس لما القوة بتاعتي بتلف دوران والدوران ده كله يرجعك لنفس نقطة البداية، لو الورك بتاعك كان ليه قيمة معناها إن الورك بتاعك ده بتاع قوة مش كونسرفتيف فورس. القوة الكونسرفتيف فورس بتكون القوة دي عبارة عن إيه؟ هي عبارة عن قوة بتحافظ لي على الانرجي. لو هي قوة بتحافظ لي على الانرجي يبقى اكيد الورك بتاعها كلوزد باس هيساوي ايه؟ هيساوي 0.
الكلوز ديفايس بتاعي اللي موجود ده ممكن يكون مربع، ممكن يكون مستطيل، ممكن يكون نص دايره. اهم حاجه في الاخر يبقى الورك بتاعي هيساوي ايه؟ هيساوي 0.